استاذ. نعم. سمعنا الدفاع الخصم اليوم تيقول بانه هو مستعد يجيب لكم سلمى بركات، كيفاش كتشوف سلمى بركات ودورها في الملف؟ لا مزيان، اذا كان غادي يجيب لنا سلمى بركات مرحبا به، انا ما كنمانعش. ايوا الدور ديالها راه هي عندها شي شهاده، قالت لك هي سمعت شي هضره، ما سمعت شي هضره، بغينا نجيو نسولوها وتقول لنا ونسمعوها وتواجه مع الام ديال التهامي بناني، وديك الساعة نشوف واش غادي يخرج من هذا الشيء. تقريبا نعم. هما كيعقبوا كذلك على انه مجموعة من الاسماء فيهم ولات النعناع وفيها، تيقول لك لا انت لا لا، الاسم الكامل، العنوان، لا لا. مما يستعصي عدم الوصول. لا لا لا، هذيك الاستاذة زينب قالت لهم استدعيوا لي جميع المصرحين ديال المحضر 98 ديال الدرك الملكي 2007. هادو الناس الهوية ديالهم موجودة في ديك المحضر، صرحوا، كاين سميتهم، كنيتهم، سميت باهم، تاريخ ازدياد، العنوان و numéro ال carte nationale. صافي، غير هي لان في الهوية كيقولها بين قوسين المهنة ديالها بائعه النعناع، صافي كتقول لك هي مولات النعناع، زعما الطريقة ديال الهضرة وصافي. ولكن الهوية ديالها اسبوع استاذي ما وصلتوش لهاد الناس، ما تبلغوش. ايوا واش غنقول لك، انت كتشوف ما استطعناش، ما قدرناش. شنو الحل استاذ؟ غنعاودوا الاستدعاء، التمسناه من المحكمه، نتسناو القرار ديالها. استاذ، شنو هما النقاط الاساسية اللي كتركزوا عليها نتوما في الملتمسات ديالكم اللي كتحسوا باغا تقدم في هذا الملف هذا؟ نعم. الملتمسات اللي تحاولوا تقدموا بها نتوما باش هذا الملف هذا يزيد يتطور قدام وزعما لا، دابا بقى عندنا ملتمسات، غنساليو المناقشة وندخلوا للمرافعه وغادي نبينوا للمحكمة الاطروحه ديالنا وكيفاش انا ما مقتنعش بان واحد السيد ميت حطيتوه في جنب الطريق، كيفاش ديك الجثة ناضت ومشات تمشات واحد مئات الامتار ومشات تحت واحد الشجرة وتخبات تما وحطت على راسها الاغصان والشجر وبقات جالسة تما 19 يوم حتى جاو الجدرميه ولقاوها. هذه المتهمين ما نقدروش يفسروها ليا، ما عرفت كيفاش دار هذا الولد، ناض وضرب ديك الامتار ومشات تخبات تحت الشجر. كي درتو ليها، كي داروا ليها، خصهم يفسروها لينا. كنظن بان الجلسة غتبدا، نمشيو نشوفوا القرار ديال المحكمة. لا هو ما كلشي دخل. نعم. شنو التفسير ديالك في موت تهامي بناني بعجاله؟ نعم. التفسير الرؤية ديالك في موت تهامي بناني، انت قراءتك كمحامي. كيفاش؟ كيفاش شنو قرأ؟ الوفاة ديالو، هذا الملف هذا كيفاش كيبان لك انت؟ ايوا حنا غادي حنا كت انا انا كان انا كان انا مقتنع بانه الموت ديالو bof، اش غنقول لك، الموت ديالو غريبة شوية، تقول لي مات بوحدو، انا ما مقتنعش انه مات بوحدو، لا ما مقتنعش منها، ما مقتنعش بها، قناعتي الشخصية بناء على اللي سمعت واللي شفت. هذا السيد هذا ما ماتش غير هكاك، لان كاين بزاف ديال الحوايج حتى المرافعه وغنبينهم، واش نتكلم عليهم دابا. صافي نمشيو نشوفوا. نعم. الطبيبة مالها؟ فيما يخص الطبيبة؟ مالها؟ الشهادة. لا، الشهادة ديال الطبيبة اساسا اكدت لنا بان هذيك الجثة ديال التهامي بناني، سولت الام وعلى اساس التصريحات ديالها اكدت لنا الطبيبة بان هذيك الجثة ما يمكن لها تكون غير ديال التهامي بناني. donc ديك الحكاية ديال ما عندناش الجثة، عندنا الجثة سيدي، الموت ثابت. شوفوا. نعم. التقرير. ايوا التقرير غادي نناقشوه اثناء المرافعه، نمشيو نشوفوا الجلسة هي غتبدا. كاين امور حنا متفقين معاها، شي امور اخرين المناقشة، وشي امور ما متفقش تماما مع طبيبه التشريح. التناقض بين التقرير وبين التصريحات ديال الطبيبة؟ غادي يكونوا، ولكن حتى المرافعات غنطرق لهاد الامور هذه، ما يمكنش نبقى ندوي عليهم الان. متحمس يعرف. ايوا تسنى المرافعه.